السلام عليكم. نبداو على الصلاة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على آله وصحابه أجمعين، صدق الله العظيم. جيت نصور معاكم هذيك التكشيطه هذيك اللي خدمت معاكم، نخلي لكم غير فكرة اللي بغات تخدم التكشيطه ديالها. هادو دوك الدريسات اللي خدمت معاكم ولاقيتهم هنا باش نسد الدفينه كما كتشوفوا. الخدمة ديال القفتان هي هذه. هنا راه دورتها كلها بهاد الخدمة هذه. هنا درت هاد الدريس هذا، اللي بغاتو تخليه لي في التعليقات نخدمو معاها. هنا الكم ديال القفتان وديال الدفينه ديال التكشيطه كما كتشوفوا. شفتوا كي جات رائعة رائعة. خليت لكم هذا الموديل باش اللي بغات تخدم شي تكشيطه تشوف الموديل ديالها. هنا خليتها مفتوحة مع القفتان كما كتشوفوا. درت هاد المضيمه هادي، سديت غير هنا فين لاحظتوا، اما هنا راه بقى مفتوحة مع الخدمة ديال القفتان. كي جات غزاله وزوينه ورائعة. نتوما تشوفوا هاد الخدمة هادي، اللي بغات تخدمها في القفتان او الجلابه ديالها راه تجي زوينة، كتجي في الكم في القب عفوا. شفتوا التكشيطه كي جات غزاله ورائعة رائعة رائعة. لاحظتوا كي جات، جيت نصورها معاكم، راه خدمتها معاكم في القناة وجيت نصورها معاكم الموديل كيفاش جا. خلوا لي التعليقات ديالكم كيفاش جات، واش طلعت زوينة او رائعة. لاحظتوا، نبعد ليكم شوية باش تشوفوها. راه هنا داير كله هاد الشيء اللي في هاد الدريسات اللي في التكشيطه راه كلهم دايرين، وهادو اللي في دايرين كلهم. لاحظتوا هاد الدريس كي كيطلع غزال، ولا بغيت تنبتي فيه العقيق كيجي زوين. كل دريس وديري فيه عقيقة كما كتلاحظوا. لاحظتوا. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دخلوا القناة تعليم في الخياطة الكروشي وغتلقاو هاد الدريس هذا.